اكيد تاني مرة طريقة تركيب الرموش. اول حاجة هنبتدي بالرموش، والموديل اللي انا بستخدمه من اردل اسمه ويزبيز، حلو قوي وبيجي بشكل ناتشرال كده ومفرغ. اول حاجة علشان تركبي الرموش لازم الرموش بتيجي بس انا اقصهم يعني بحتتين بلاستيك كده، دول لازم تقصيهم علشان ما يشككيش من قدام. بعد كده هتمسكي الرمش كده، يعني ظهر العلبة يبقى في ظهرك كده، والرموش كده تبقى قدامك. العين دي الرمش ده يبقى للعين دي، والرمش ده يبقى للعين دي. كده احنا فهمنا هنعمل يعني هنركب كل رمش فين علشان الرموش تبقى صح. يعني بصي انا خدت الرمش ده، يبقى هركب الرمش ده، بس انا عايزه ابدا بالرمش ده، يبقى هاخد الرمش ده. بعد كده لو الرموش جديده هتمسكي الرمش وتقيسيه على عينك، لقيتيه اطول من عينك هنقص من ورا مش هنقص من قدام، عشان الرموش بتيجي قصيره وطويله من قدام، فعشان ما نبوظش الشيب بتاع الرمش ويبقى شكله ناتشرال اكتر بنقص من ورا مش بنقص من قدام. خلاص قصينا الرموش والرموش قد عينينا وكله تمام، يجي بقى دور الجلو. ده احلى جلو استخدمته في حياتي واسهل جلو. ليه؟ لانه عامل زي الايلاينر كده ومش بيزروت الدنيا، وحتى لو انتي زروتي فوق عينيكي بيقلب شفاف، اللي هو اسمه دو الشفاف اللي هو لونه اخضر. بنمسك الريشه بتاعه الجلو وبنحطه على الباند بتاعه او الخط بتاع الرمش بالطريقه دي كده، حاجه بسيطه بس بنتوصى فين بقى؟ في اول واخر الرمش. ليه؟ علشان دول اكتر منطقتين الرمش فيهم بيفك. وخلي بالك ان انت تحطي الجلو على الرموش عشان الرموش ما تبص. التركه بقى هنا فين؟ ان احنا مش بعد ما بنحط الجلو بنقوم حاطين في عينينا على طول، لا، مش بنستنى 30 ثانيه ولا بنستنى دقيقه، احنا بنستنى حبه حلوين لحد اما الجلو يبقى تاكي شويه، مش الجلو ينشف خالص، لا، يبقى ستيكي كده شويه علشان اول ما نحطه في عينينا يلزق على طول. كده الجلو بقى تاكي وانا جاهزه اني انا احطه في الرمش. هنجيب بقى مرايه، ولازم جفن عينك يبقى مفرود، يعني هتجيبي المرايه وتبصي كده لتحت وجفن عينك مفرود، وتمسكي الرمش بالنص من نصه كده وتثبتيه في النص الاول اهو. انا كده ثبته في النص، ثبت خلاص. هبتدي بقى ان انا اظبطه من قدام ومن ورا، ولو طلع فوق او حاجه ما تقلقيش عشان الجلو ده مش بيلحوس الدنيا زي ما قلت لكم، زي الجلو الاسود ده بيبقى شفاف. بس انا ركبت الرمش، بروح بقى للعين التانية وبركب الرمش التاني لحد ما ده ينشف شويه، علشان لما اجي اضغط الزق الرمش الاصلي بالرمش الفيك يكون الجلو نشف. وبس كده، دي